وكتشوفوا، لان هذا هو فين كتشوف اللعاب. لان الا بغينا نجيبوا لعابه خصنا نديروا بحال الوداد وبحال الرجاء، خصنا نشريو 200 مليون، 300، 400، بحال اللي شراو جحوح وشراو دوك les attaquants، راه كيشريو ب 200 مليون، 400 مليون. ملي كتولي لعاب كتشري لعاب اللي هو fin de contrat وسميتو، لان انت ما عندكش بعدا هي الاولى، ولهذا كتلتجئ لهذوك اللعابه. وملي كتلتجئ للعابه اللي بلا فلوس، كيكون عندك 50%، كتشوفوا في la vidéo كتحكم عليه، وعوض تشوفوا في les matchs. بحال ملي كتجيب كما قلت لك جحوح ولا اللاعبين اللي كيجيبوا الوداد اللي كيشوفوهم في مقابلات بحال الحداد وبحال بونجام، لعب باين معروف لان اي فريق كيتمناه. ملي كتبقى تجيب انت لعابه بحال هذا الشكل كتولي كتغامر، اما تيصدق اما ما تيصدقش. هذا هو اللي كاين، لان الامكانيات باش تجيب لعابه في المستوى العالي راه ماشي ساهل. ولا كتبقى كتسنى انك تسالي السنة ديالك، انك الفريق تلعب على البقاء، وكتبقى توجد في اللاعبين ديال les espoirs، فهمتي ولا لا؟ بحال اللي وقع في تطوان، مشاو 14 لاعب، بقينا كنلعبوا على le maintien، يمكن سالينا ب 33 نقطة السنة الاولى، ولكن لقينا 8 ديال اللعابه موجودين، فهمتي ولا لا؟ وهذا هو الفرق اللي كاين. اسمح لي، شكرا. هذه حقيقه. غتقول لي ربما هذه الخدمة اللي باغي ديرها ربما تطيح الفرقه، c'est un risque، فهمتي ولا لا؟ حيت انا جيت الفرقة وانا عارف اسفي، ماشي عارف اسفي كانت كت classer deuxième ولا كدي البطوله، ولكن انا كنقدر نجي لهاد الفريق ونغامر وبسميتي. راه كان بامكاني نمشي للرجاء وما بغيتش، بامكاني بكل سهوله، فهمتي، قبل ما يمشي التوصيل، ولكن خصني نحافظ على الناس، نبقى مع الناس اللي بغاوني واللي جاو لعندي وجلست معاهم والمسائل والجمهور وهذا، فهمتي ولا لا؟ هذا هو اللي كاين. العالمية ولا بيكاسو، ولكن السي عزيز اسفي تستاهل اكثر. تستاهل. لان اسفي درت فيها سميتي. بالنسبة للانتدابات، انا نقول لك سي عزيز، au lieu باش recruter 12 ولا 13 لاعب، recruter 4 لاعب اللي يقدروا يعطوا la différence. والله الا غير واحد خصك 200 مليون مع ولاد 300 دابا في المغرب الا كان مزيان. المشكلة هذه ديال سي عزيز، شنو هي اشكال التدخل الان؟ راه كان بامكاني نجي ونمشي بحالي. دابا وقعت الدورة. بقات 8 دورات، بقات 8 دورات، قبل مباريات حارقه اللي عندنا الرجاء هنا، عندنا اتفق معك، عندنا اكادير، عندنا طنجه، عندنا مقابلات. ممنوع الخطا. خصنا نديروا المجهود ديالنا كاملين، صحافه، مسيرين، جمهور، ونعرفوا راسنا، لان بامكاني نغادر الفريق ونمشي بحالاتي ونخليه سميتو، حتى واحد ما غيقول لي شي حاجه، ولكن هذيك ديال الشميت، فهمتي ولا لا؟ انا ماشي قبل نبقى مع الفرقة حتى الاخيره، بحال ال commandant ديال ال bateau، فهمتي ولا لا؟ خصني ندير. شنو؟ غادي نقول لك حاجة، دابا قنيطره شنو دارت باش ربحتنا؟ شنو كانت في الملعب؟ كانت هي في الملعب ولا كان فريق واحد؟ كنا لاعبين على جول واحد، يعني النتيجة كتدرك على بزاف ديال الفرق، وهاد الفرق اللي كتدرك عليهم النتيجة كيحصلوا من بعد عام اخر ولا عامين، كيحصلوا من بعد. والفرق اللي كيلعبوا الكره واخا كينهزموا تيوليو كبار من بعد، وهادشي عشتو انا كنقول لك في تطوان. هو خص الانسان يصبر شي شويه، فهمتي ولا لا؟ خص الانسان يصبر وما يبقاش يزيد يعقد الامور، لان الفرقة ماشي ضعيفة وما عمرها بانت ضعيفه، لا ضد الوداد لا ضد اي فريق. كاين عندنا ضعف في الهجوم، خصنا نلقاو الحل ان شاء الله.